وصفة النهاردة سهلة وبسيطة جدا. أصابع الجلاش تحفة يا جماعة، مفيش أسهل من كده. كريم بقى إن هي صعبة ومحتاجة وقت ومجهود، تفضلي بقى تورقي ورقة ورقة وتدهنيها وتتعبي نفسك وتفرهديها. لا لا لا، انسي كل الكلام ده معايا. معاكوا بقى النهاردة أصابع البقلاوة بطريقة سهلة وبسيطة، ومفيش في حلاوتها ولا دقته في جمالها قبل كده. دي يا جماعة بسيطة جدا، وسرها فعلا في بساطتها. هي لفة جلاش واحدة وهتعمل معاكي 50 قطعة وأكتر كمان من البقلاوة اللي انت شايفاها دي. يعني لو ما عملتيش حاجة حلوة ومحتاسة بقى ومش عارفة تعملي ايه، هتدخلي على طول بعد الفطار تعملي الوصفة القمر دي. عايزاكوا بقى تحطوا لايك للفيديو، اشتركوا في قناتي، دي قناتي أكلاتي واختراعاتي، فعلوا الجرس علشان لما تفعلوا الجرس هيوصلكوا كل وصفاتي الجديدة. تعالوا بقى نصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وتعالوا بقى نشوف عملنا الجلاش القمر البسيط السهل ده ازاي. على فكرة يا جماعة، لو نسيتوا تحطوا اللايك لازم تحطوا اللايك، ماشي؟ وفعلوا الجرس علشان لما تفعلوا الجرس هيوصلكوا كل وصفة بنزلها على طول. يلا بقى اضغطوا على اللايك وفعلوا الجرس. بصوا بقى يا حبايب قلبي، اول حاجة هعملها معاكم الشربات سهل جدا. هنزل هنا 3 كوبايات من السكر وعليهم كوبايتين من المية، مية من الحنفية عادي جدا. تمام. هنزل عليهم بقى عصرة ليمونة، يعني نص ليمونة كده هاتيها واعصريها عليهم، كل ده على البارد كده قبل ما نرفعه على النار. تمام. بعد كده هنزل عليهم معلقتين كبار من عسل الكلوكوز. عسل الكلوكوز يا جماعة يعني ممكن تستبدليه بعسل نحل. تمام. هو بصراحة بيظبط قوام وطعم الشربات جدا. يعني عايزة تستغني عنه ومش عايزة تحطيه، ماشي تمام، بس لو عايزة تضيفيه بجد هيفرق جدا في الشربات. تمام. بعد كده برفع كل الكلام ده على النار، بخليه بقى على النار لمدة ربع ساعة. تمام. بعد الربع ساعة بحطه كده في اي حاجة عندك كده، تمام، يكون ليها بوس كده عشان لما تيجي تحطي بقى على الجلاش في الاخر يبقى سهل معاكي. وبنزل عليه شوية من الفانيليا، زي فانيليا سايلة، فانيليا بودرة، المتوفر عندك حطيه. تمام. وبكده خلاص خلصنا الشربات. تعالوا بقى ندخل على على الخطوه اللي بعدها اللي هي الجلاش. انا زي ما قلت لكم النهارده انا مش هورقه ومش هتعب نفسي، لا دي وصفه سهله جدا. عايزه بس منك لفه جلاش تكون مفروده وحلوه كده مش مكسره، عصايه الشيش طاووق او اي عصايه متوفره عندك، او حتى قلم جاف مش مشكله، وهتحطي بقى كده وهتلفي عليه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصوا مفيش ولا اسهل ولا ابسط من كده. طبعا هعمل معاكم واحده كمان عشان برضو تاخدوا بالكم، وهنرصصه بقى. بصوا رفيع وجميل وصغنطوط وسيمبل قوي يا جماعه، وما بياخدش بجد وقت خالص. بتاخدي ورقتين كده، بتقسمي الاول لفه الجلاش نصين كده، تمام، وبتاخدي ورقتين كده، تمام، وتلفيهم كده على عصايه الشيش طاووق زي ما قلت لكم، وبتلفي كده رول بالراحه كده اهو. بصي بتلفي كده سيمبل وصغنطوطه كده وعسوله قوي بجد. ولو عايزين تقطعوها اصغر من التقطيع اللي انتوا شفتوها في اول الفيديو قطعوها، مفيش اي مشكله. بس يا جماعه بجد الجلاش ده بيتباع باسعار خياليه في المحلات، صدقوني اعملوه في البيت سهل جدا، مش هياخد منك اي وقت ولا مجهود. وزي ما انتوا شفتوا كده اهو زي السيجار كده. تمام. زي ما انتوا شفتوا كده حطيته، طبعا بطنت الصينيه بالسمنه. بعد كده رصصته كده جنب بعضه كده. بعد كده بتجيبي السكينه، وزي ما قلت لك كل ما تقطعيه تقطيعه صغير كل ما يديكي عدد اكتر. تمام. انا قطعته كده على 3 اهو. بص والحجم ده متهيألي حلو قوي يعني ومثالي، يعني ولا هو كبير قوي ولا هو صغير قوي. تمام. بتقطعيه بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو بكل سهوله. وزي ما قلت لك لو عايزه تقطعيه اصغر من كده مفيش اي مشكله، التقطيعه دي ترجع لك انت والحجم اللي انت عايزاه. عايزه تقطعيه نصين بس يعني يبقى اكبر شويه ماشي، بس هيعمل معاكي كميه بجد محترمه، لفه جلاش هتعمل معاكي كميه محترمه قوي يعني. بس بعد كده بقى طبعا احنا ما بطلناهوش واحنا بنلفه، فاحنا لازم نحط عليه ماده دهنيه عشان لما يدخل الفرن يقرمش معاكي بقى ويستوي يديك اللون الاحمر اللي انتوا شفتوه. بجيب كده سمنه سيحيها كده يعني سخنيها. بعد كده بتجيبي الفرشه وبتوزعي بقى على الجلاش كده بالشكل ده بالسمنه.
بالطريقه اللي انت شايفاها دي على كل الجلاش بتاعك. على قد ما تقدري بقى بطنيه كويس كده بالسمنه. تمام. يعني وتتاكدي كده ان كل الرولات اللي معاكي دي في دخلها سمنه. تمام. عشان زي ما قلت لك كل ما تبطني احسن، وكل ما الورق معاكي يبقى داخله سمنه، كل ما يديكي لون حلو ويستوي معاكي كويس. طبعا بتكوني قايده الفرن على درجه حراره 180، وتاخدي بقى الصينيه تدخليها في الفرن وتحسبيها بقى، وكل شويه بصي عليها بقى عشان تشوفي لما يوصل بقى للون الاحمر القمر اللي انت شايفاه ده. وبعد كده بقى لما اول ما يخرج من الفرن على طول يا جماعه ما تسيبهوش يبرد، بتنزلي على طول الشربات اللي احنا عملناه. طبعا احنا جهزنا الشربات في الاول وسيبته بس يبرد شويه. بعد كده اول ما تطلعي بقى جلاش من الفرن هو سخن كده مولع، بتنزلي على طول الشربات عليه. تمام. بتنزلي كميه مناسبه بقى من الشربات كده، يعني مش كله، يعني كميه مناسبه كده. زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم بجد اللون والطعم والريحه مش قادره اقول لكم. يعني لو ما لحقتيش تعملي حاجه حلوه على طول بعد الفطار هتخشي تعملي الوصفه القمر دي. بجد يا جماعه من احلى واجمل الحلويات، واسهلها وابسطها، وفي نفس الوقت لذيذ جدا. عارفين كده يعني لما تيجي تقطموها كده بتعمل قرمشه كده، وفي نفس الوقت بتدوب في البق حرفيا. وعاملين الجلاش ده يا جماعة بسمنة بلدي او سمنة نوعها يعني جودة عالية، هيطلع معاكي حرفيا تحفة. ما قلت لكم اهتموا كويس جدا بانه يشرب سمنة قبل ما يخش الفرن، يعني توزيع السمنة عليه مهمة جدا. بعد كده بتحطي بقى عليه اي مكسرات عندك، او حتى مش عاوزة تحطي مفيش اي مشكلة، هو لوحده كده يجنن. سهلة وبسيطة جدا، ولو قدمتيها لضيوفك في رمضان كده بعد الفطار، بصي استحالة يقولولك اللي عاملاه، هيقولولك انت جايباها من محل وهيبقى بصوا طعمها كده اكنها من اكبر المحلات. يعني بجد انا متأكدة لو جربتوا الوصفة دي للبقلاوة هتعتمدوها ومش هتغيروها ابدا من بساطتها وسهولتها. عايزاكم بقى تجربوا الوصفة وان شاء الله هتعجبكم جدا، بتدوب في البق حرفيا يا جماعة. عايزاكم بقى تحطوا لايك، اشتركوا في قناتي، دي قناتي اكلاتي واختراعاتي، فعلوا الجرس علشان لما تفعلوا الجرس هيوصل لكم كل وصفاتي الجديدة. بحبكم قوي، استنوني بقى في وصفة جديدة وفيديو جديد، ومع السلامة وباي باي، ورمضان كريم، وكل سنة وانتم طيبين، ويعود علينا الأيام بخير يا رب العالمين. مع السلامة وباي باي.